السلام عليكم خوتي العزاز، كنتمنى تكونوا بخير كاملين ان شاء الله. اليوم جيت وجبت لكم معايا الجديد من قلبي. من الصراحة كاينين عروض وتخفيضات صادمه هذا الاسبوع، خصوصا في الاواني المنزلية والمواد الغذائية ومواد التنظيف. كنشكركم بزاف على الدعم والتعليقات الزوينة ديالكم، ويلا نبداو الفيديو مباشرة باش نكتشفوا الاثمنه والهميزات وما تفوتكم حتى حاجة ان شاء الله. وما تنساوليش اللايك والاشتراك في القناة بالنسبة للناس الجداد، وتا هما كنرحب بهم اكيد وكنشكرهم من هذا المنبر. جابوا هاد المجموعة ديال السيكان ديال البلاستيك فيهم اللوينات كتحتاجوا هكا الحمام البحر، الثمن ديالهم 25 درهم. جابوا هاد المرايات بالاضاءة، اي كيخدموا بالضوء ديال الحمام، عبار ديالها 52 سنتيمتر، ثمنها 249 درهم. جابوا هاد مكبر الصوت بلوتوث كاريوكي لاسلكي للاطفال ماركة ايرون، ثمن 120 درهم. جابوا هاد القريعات ديال الزاج transparent بغطاء من خشب بامبو وبالسيليكون داير بهم، يعني محكمة الاغلاق، ثمن الوحدة 15 درهم. بالنسبة للوليدات الصغار برعاتهم بهم في هذا الصيف بصنيدلات صيفية بالوان مختلفة فيهم مقاسات، ثمنهم 50 درهم. كاينين حتى هاد الشكيل ديال الصنيدلات للبنيات، تا هما واعرين زوينين، فيهم المقاسات ايضا وفيهم اللوينات، الثمن ديالهم 100 درهم. جابوا هاد صانعات الكريب الكهربائية 1500 واط، ثمنها 180 درهم. جابوا هاد المقلاة كهربائية friteuse 2000 ملي، ثمنها 399 درهم. بالنسبة لهاد الطنجرات كان عليهم واحد الاقبال كبير من طرف زبناء بيم، عاودوا جابوا منهم بيم. القطر ديال هاد الطنجره 28 سنتيمتر، ماركة الومنيوم، ثمنها 199 درهم. جابوا هاد الاشكال ديال الترموسات فيهم اللوينات، العبار ديالهم 410، الثمن ديالهم 25 درهم. جابوا حتى هاد الشكل من الترموسات اللي فيهم حتى هما الالوان، العبار ديالهم ايترو فاصلة 300 ملي، ثمنهم كيبقى 180 درهم. جابوا هاد الاشكال ديال الكيسان كبار ديال الزاج transparent باليدين، عندهم غطاء من البلاستيك، العبار ديالهم ايترو فاصلة 200 ملي، ثمنهم ب20 درهم. جابوا هاد الابريق الزجاجي، الزاج ديالو عالي الجودة بغطاء من خشب بامبو في هاد اللون ذهبي فضي، كيهز 1500 ملي، ثمنه 45 درهم. جابوا هاد المجموعة ديال العلب للتخزين conservation خاص بالثلاجة، ثمن العلبة 15 درهم. هذه علبة خاص للشيتات ديال السنان boîte brosse à dents، ثمنها 6 دراهم. جابوا هاد المجموعة ديال القراعي ديال الزيوت فيهم احجام كبار وصغار. بالنسبة للحجم الكبير 500 ملي، الثمن ديالو كيبقى ب 35 درهم. اما الحجم الصغير 300 ملي ثمنه 23 درهم. جابوا هاد ال service ديال الماء ديال الزاج، الزاج ديالو شفاف كيبري، كاينين 6 ديال الكيسان وكاس كبير باليد، ثمنه 55 درهم. جابوا هاد الروف جداري اللي العبار ديالو 40 سنتيمتر، الحمولة اللي كيهز 2 كيلوغرام، ثمنه كيبقى ب 55 درهم. كاينه هاد السلة ديال الخبز من inox، عندها فراشه من الثوب ممتاز كتوسطها، يعني في الوسط ديالها في حاله ما حطينا الخبيز ما كيطيحش داك التفرتيت ديالو يعني على الطابله او في الارض، الثمن ديالها ب 80 درهم. جابوا هاد المنظمات ايضا للتخزين، كل وحده كتحتوي على 3 ديال السلال، ثمنها 35 درهم. جابوا هاد السلة للفواكه في هاد اللوين هذا في الكحل، كاين غير هاد اللون، ثمنها ب 40 درهم. جابوا هاد la machine ديال القهوة 3 في 1، ثمنها 649 درهم. وهنا كنطلب من الناس اللي شراوها يخليونا في التعليقات واش زوينة ولا لا، لتعم الفائدة. وشكرا لكم، ما تنساوناش واحد اللايك واشتراك بالنسبة للناس الجداد، الله يجازيكم بخير. جابوا هاد الصندوق ديال الادوات او الدوزان فيه 39 قطعه، ثمنه ب 100 درهم، زوين بزاف بالخصوص المعلميه اللي كيمشيو كيخدموا bricole ولا. يعني فيه جميع الادوات تقريبا. وبالنسبة حتى الناس اللي بعض المرات كيحتاجوا بحال اللقاط، بحال الطورنوفيس او المطرقة، يعني هذا غادي ينفعهم في الدار ضروري. كاينين هاد ثلاثة ديال الكيسان ديال القهوة ديال الزاج، الزاج ديالهم transparent باليد، العبار ديالهم 200 ملي، ثمنهم ب20 درهم. كاينين كذلك هاد الزلايف ديال الزاج كريستالي، القطر ديالهم 14 سنتيمتر، ثمنهم ب15 درهم. جابوا هاد les plats ديال الفرن 20 على 17 سنتيمتر، عنده مقاومة خارقة للحرارة، كيتحمل درجة الحرارة مرتفعة جدا داخل الفرن تصل إلى 300 مئوية أو أكثر، صحي 100%، الثمن ديالو 80 درهم. كاينه هاد la boîte ديال الزاج ديال les bijoux، ثمنها 50 درهم. جابوا هاد المجموعة ديال الأقدام مضادة للاهتزاز، فيهم أشكال متنوعة، 4 ديال البياسات ب12 درهم. كاينه هاد حاملة المناديل، كاين غير هاد اللون الأسود فقط، الثمن ديالها ب15 درهم. وكما عودتنا بهم دائما الجديد، جابوا هاد النوعية ديال المقالي، لأن كانوا déjà شاركت معكم مقالي غير هاد الشكل هذا وكاسرونات. جابوا هاد الشكل هذا غرانيت، القطر ديال هاد المقلة 28 سنتيمتر، ثمنها 130 درهم. كاين حتى هاد الشكل هذا كذلك، القطر ديال هاد المقلة 40 سنتيمتر، ثمنها 150 درهم. جابوا هاد المراية مديكوريه زوينة مع العلبة اللاصقه ديالها، تقدري تحطي فيها اي حاجة، كريمة او شي حاجة هكا كتخصك، يعني الثمن ديالها ب70 درهم. جابوا هاد المنظم فيه 3 ديال البياس من خشب بامبو، ثمنه 100 درهم. هادو علب التخزين conservation، العبار ديالهم 2 يترو، ثمنهم كيبقى ب25 درهم يعني البياسه. كاينين حتى هاد الشكل هذا ديال العلب البلاستيكية للتخزين ايضا، عبار العلبة 1200 ملي، ثمن العلبة 9 دراهم. كاينين هاد القارورات او القراعي ديال الصابون ديال البلاستيك ديال اليدين، كاين الكحل والابيض، كاين الحجم الكبير والصغير. الحجم الكبير 17 درهم والحجم الصغير 9 دراهم. جابوا هاد الوعاء ديال الفشار او علب للفشار، علب بلاستيكيه مخصصة لتقديم الفشار للوليدات الصغار وحتى العائلة، علاش لا، بالخصوص في الشتا كندخلوا عليه بزاف هاد الفشار او الذرة او القليه، كل واحد، او التركية، يعني كل واحد شنو كيسميها. العبار ديال هاد العلبة او هاد الوعاء 2 إترو فاصلة 200 ملي، ثمنه 7 دراهم. جابوا هاد الفويطات او منشفات للمطبخ، فيهم لوينات كتار. العبار ديال الفوطه 30 على 50 سنتيمتر، مادة قطن 100%، 2 فويطات كيتمشوا مع بعضياتهم، ثمنهم 25 درهم. هاد المعطر السائل للملابس لازار، العبار ديالو 2 يترو، ثمنه كيبقى ب20 درهم. معنا هاد الصابون السائل لغسل الاواني، دايرين برومو في هاد 2 قراعي، وحده العبار ديالها 750 ملي والثانية ايترو فاصلة 25، الثمن ديالهم 21 درهم. كاين برومو كذلك في هاد المجموعة ديال ماجيكس اللي كتكون من 3 ديال les pièces. كاين صابون سائل للاواني 750 ملي وايترو ديال جافيل وكيلو ديال الصابون liquide، الثمن ديالهم كيبقى ب30 درهم. كاين promotion في هاد les packs nettoyage اللي كيتكونوا من 2 سوائل للتنظيف، الثمن ديالهم ب30 درهم كذلك. كاين هاد الصابون سائل لاغارتو مزيل البقع من الملابس الملونة، العبار ديالو ايترو، ثمنه 19 درهم. كاين هاد بيلماتيك مسحوق لغسيل الملابس البيضاء والملونة برائحة الحامض، عبار الخنشة 9 الكيلو والثمن 90 درهم. كاين هاد المنظف منزلي صالح لجميع الأرضيات برائحة الياسمين والليمون، عبار ديال هاد القرعة ايترو والثمن ديالها 9 دراهم. كاين هاد gel douche اللي فيه الرويحات متنوعة ومختلفة، عبار القرعة 500 ملي والثمن 14 درهم. دي بانيني اللي 75 واط، الثمن ديالها 170 درهم. نهاية الفيديو، كنتمنى تكون عجبتكم هذه الجولة في بيم، وما تبخلوش علينا بال like والاشتراك وال partage بين الحباب والعائلة. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. شكرا لكم، الى اللقاء.